عليكم. النهارده هنعمل معاكم خبز الشوفان بمكونين جداد معانا. طبعا ينفع للدايت، ممكن يتاكل اكل عادي. احنا هنجيب هنا كوبايه الشوفان، هي هنا لسه خشن الشوفان. هنا دقيق اسمر. هنا معانا كوبايه ونص ميه. طبعا الكوبايه النص لو احتاجنا بس فيه. هنا معانا معلقه صغيره سكر، معلقه صغيره خميره فوريه، رشه ملح. هنا بقى مكون تاني هنا معانا اللي هو بذر الكتان. معانا معلقتين كبار بذر الكتان. طبعا دي الاسمر برضو دوت يعتبر جديد معانا فيه. احنا دلوقتي هنبدا نحطه في الخلاط عشان نديله يعني ينعم شويه ونلفه مع بعضه. نحط كوبايه الشوفان. بعد كده هنبدا نحط مع الدقيق الاسمر تاني، وهنبدا نحط كوبايه الميه يا جماعه. طبعا الخميره وذره الملح. احنا هنديله الاول اول ضربه كده بسيطه، وهنحط كمان ربع ميه تاني، وبعد كده نبقى نحط عليه بذر الكتان. طبعا احنا مش بننعمه جامد، احنا ضربه بسيطه كده. وهكمل بس انا احطه في الطبق وارجع لكم. ورجعت لكم تاني. احنا هنا حطينا الخليط اهوت في الطبق. طبعا قلبناه كويس. طبعا احنا بنسيبه، هنحط الاول عليه بذور الكتان، هنقلبه كويس. وبعد كده احنا هنسيب ده كله يرتاح شويه قبل ما، يعني 10 دقايق كده بالظبط، لان في الشوفان عامه اما بيبدا يتعمل مع الميه بيبقى سايل شويه، وبعد كده بيبدا يتقل. كل ما بنسيبه بيبدا يتقل. فاحنا كده هنقلبه مع بعضه كويس، وهنسيبه يا جماعه، نغطيه ونسيبه شويه 10 دقايق ربع ساعه قبل ما نحضر له الطاسه عشان يستوي على النار. هيسيبه انا يرتاح وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني. احنا هنا سيبنا الشوفان والبذور الكتان يخمر شويه او يرتاح شويه، فبدا يتقل اهوت معانا. احنا هنا حطينا الطاسه على النار كده. هنبدا حطيناها تسخن طبعا، وهنبدا ناخد كميه بسيطه خالص، بحيث انها ما تبقاش يعني ما تبقاش كتيره، على قد ان احنا نمشي واحده واحده معانا. هنحط هنا طبعا اهيت، نبدأ نفردها كده بس بسيط. طبعا الطاسة سخنة. وهنبدأ نستنى عليها شوية. احنا الاول بنعلي النار يا جماعة، وبعد كده بنبدأ نهديها عشان يستوي براحته. طبعا هنا بذور الكتان بتدي احساس برضو بالشبع مع الشوفان وكده. واحنا هنا اول ما يبدأ مثلا الحروف هنا تبدأ تنشف شوية، هنبدأ نبدأ نقلبه واحدة واحدة. طبعا بما ان في دقيق اللي هو الاسمر، فهيبدا الطبقه اللي تحت ممكن تغمق شويه عن اللي هو شوفان بس. بنبدا نشوف كده واحده واحده لسه. طبعا هو العيش الشوفان ده بياخد وقت عن العيش العادي طبعا في التسويه. طبعا انا بحاول اشوف من الجناب كلها الجنب اللي يبدا عشان لو استوى شويه من تحت نبدا نقلبه اهو. نقلبه، نضغط عليه كده بالراحه. بنكون بقى مهدين النار شويه. نضغط عليه كده بالراحه بحيث ان هو يبدا يستوي معانا، لان هو بياخد وقت في التسويه عن العيش العادي.
طبعا احنا ممكن ناكل بيه، نعمله سندوتشات، ناكل بيه اي حاجه. هو طعمه يعني مش غريب قوي. طبعا احنا عملناه لكم قبل كده، بس هو دوت احنا يا دوب ضفنا عليه اضافه جديده بس، اللي هو بذر الكتان والكوبايه اللي هو الدقيق الاسمر. طبعا هنا هنسيب واحده واحده. انا كده اول ما يبدا ينتفخ هرجع لكم. طبعا هو هنا بيبدا ينتفخ اهوت يا جماعه. انا قلت بس الحق اوريكم عشان ايه تبقوا شايفينه. لان هو اصلا الشوفان بيبقى عامه من جوه بيبقى ياخد وقت طويل، لانه بيبقى لسه ني، مش زي العيش التاني العادي بتاعنا. طبعا لو واضح لان هو بيبدا ينتفخ اهو. يا جماعه وعلى الناحيه التانية هو هنا احمر قوي، نوطي النار عليه شويه. وبدأ ينتفخ تاني. ده كده بقى هنطلعه ونبدأ نحط واحد تاني. طلعنا الاولاني، هنبدأ نحط واحد تاني، كمية برضو بسيطة اهي. ممكن اللي الطاسة مش خايف تلزق فيها الحاجة، ممكن نحط نقطة زيت نمسحها بس بمنديل حتى. انت اهو يفتح بالراحة اهو. ما نخلوش سميك كتير عشان بس يبدأ يستوي، لانه هو بياخد وقت طويل في التسوية. فنخليه دايما نحاول نفرده على قد ما نقدر، بحيث انه ما يبقاش ايه كتل. ده احنا دايما بناخد بالنا منه اول ما يبدأ الحروف بس تبدأ تستوي شوية. وادي ايه ده الرغيف التاني اللي احنا طلعناه اهوت. طبعا احنا سايبينه يبرد شوية. نحاول كده نشوف. ايوه بدأ يتحرك اهوت. يبدأ نقلبه على الناحية التانية اهوت، ونخلي النار برضو هادية عليه يا جماعة عشان ما يتحرقش. ونضغط عليه خفيف خفيف كده. طبعا اللي حابب يزوده بالدقيق الاسمر براحته، اللي مش عايز يزوده بالدقيق ممكن شوفان مع بذر الكتان بس وكده. برضو هيديله نفس طريقة الشبع هي. لسه شوية.
طبعا احنا بنجربه قدامكم واحده واحده اهو. كده هنهدي النار خالص عشان ما يتحرقش. احنا العيش بدأ ينتفخ اهو، لو شايفينه يعني. اهو ينتفخ تاني اهو يا جماعه. طبعا احنا موطيين على العين عشان يستوي براحته، عشان ميبقاش جوه قلبه عجين. انا بقى هكملهم وارجع لكم تاني. وهنا اخر رغيف بطلعه اهو يا جماعه. احنا بس هنا ايه لما بيجي ينتفخ العيش ونبص لانه مش عايز ينتفخ كويس، خلي بالكم ان ممكن يبقى مثلا في فتحه هنا فالهواء بيخرج منها، فنحاول احنا ايه بنضغط عليه كده بحيث ان هو ايه يبدا ينتفخ براحته. بس هو يعني هي دي الحاجه الوحيده اللي فيه مثلا وهو على النار كده ممكن ما يبداش ينتفخ بسبب ان إيه في فتحات من العجينه اتفتحت قطعت كده يعني. هنا رجعت لكم تاني، احنا خلصنا العيش اهوت. احنا طبعا هنا بصوا يا جماعه هنا فاتحينه اهوت، بوريكم واحد بس. هو هنا بذور الكتان فيه اهيت. احنا بنعمله بس واحده واحده. بنعمله على النار واحده واحده، هدي عليه النار بس عشان ما يتحرقش، ونحاول واحنا بنحطه في الطاسه نبدا نفرده بالراحه، يعني نشيل الطاسه من على النار الاول واحنا بنحط العجينه ونفردها ونخليها خفيف، ما تبقاش تقيله عشان تبدا تستوي كويس وكده. وانا هكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. لو عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب، بالهنا والشفا.